أهلا بيكم وحلقة جديدة من الروائي. النهاردة حلقة مختلفة في الشكل والمضمون، هنستعرض فيها قائمة بأشهر 8 روايات اتحولوا لأفلام في سنة 2017. راعيت في الاختيار إن تكون الروايات ناجحة في المقام الأول، وتاني حاجة إنه يكون في تنوع. فيلا نبدأ. رقم 8 رواية العشاء للكاتب الهولندي هيرمان كوخ، وهي من الأكثر مبيعا في العالم واترجمت ل 34 لغة واتعمل منها 3 أفلام، هولندي، إيطالي، وأمريكي. تقييم الرواية والأفلام بشكل عام متوسط، مش عظيم قوي، لكن سبب وجودها في القائمة النهاردة أولا إنها اترجمت للغة العربية عن طريق دار العربي للنشر، وثانيا إني قريتها وشايف إنها رواية جيدة جدا وتستحق القراية. الفيلم الأمريكي اللي أنتج سنة 2017 كان من إخراج أورين موفرمان وبطولة النجم ريتشارد جير. الأحداث بتدور في مطعم فاخر بالعاصمة أمستردام بين أخين وزوجتهم، الأول مدرس تاريخ والتاني سياسي معروف، وبتدور ما بينهم مناقشة حول تربية الأولاد، خصوصا بعد ما ورطوهم في حادثة كبيرة. فيديو انتشر على الإنترنت والإعلام بيصور فيه شباب سكرانين على مكنة ATM بالليل وبيحرقوا ست مشردة. لسه ما تعرفوش على الشباب، لكن الأبين عارفين إن دول ولادهم، فيا ترى هيتصرفوا إزاي؟ رقم 7 ذا سيركل، رواية للكاتب الأمريكي ديف إيجرز، اتنشرت سنة 2013. تم تحويلها لفيلم من إخراج جيمس بونسولدت ومن بطولة توم هانكس وإيما واتسون. بتحكي القصة عن ماي هولاند اللي بتجيلها فرصة العمر تشتغل في أكبر شركة تكنولوجيا ووسائل التواصل في العالم، واللي بتتبنى فكرة مشاركة الناس لكل لحظات حياتهم. وبتشجيع من مؤسس الشركة بتدخل ماي تجربة منتج جديد للشركة عبارة عن كاميرا صغيرة بتسجل كل تفاصيل حياتها وبتشاركها مع كل اللي تعرفهم. ازاي التجربة دي هتأثر عليها وعلى حياتها وأسرتها وإنسانيتها بشكل عام. رقم 6 رواية The Mountain Between Us للكاتب الأمريكي تشارلز مارتن، مسجلة تقييم 4.2 على موقع جودريدز من 17,000 قارئ، والفيلم من إخراج المخرج الفلسطيني الهولندي هاني أبو السعد وبطولة إدريس إلبا وكاتي وينسلت. بتحكي القصة عن دكتور بن والكاتبة أشلي اللي نتيجة عاصفة ثلجية بيتم إلغاء كل الرحلات وبيستنوا في المطار، لكن الاتنين لازم يسافروا ضروري. الدكتور عايز ينقذ حياة طفلة مريضة، والكاتبة فرحها بكرة في نفس المدينة. بيأجر دكتور بن طيارة خاصة وبيدعوها إنها تشاركوا فيها وبتوافق، لكن الطيار بتجيله أزمة قلبية والطيارة بتقع وسط جبال ثلجية. إزاي هيقدروا يقاوموا الظروف الصعبة دي وسط الجو وإصابات كل واحد فيهم اللي بتقربهم بعد كده من بعض؟ رقم 5 رواية الإحساس بالنهاية للكاتب الإنجليزي جوليان بارنز، واللي فازت بجائزة البوكر العالمية سنة 2011. الرواية تم ترجمتها مرتين للغة العربية، آخرها كانت ترجمة الروائي الشاب طلال فيصل عن الهيئة المصرية العامة للكتاب سلسلة الجوائز. والفيلم إنتاج مشترك أمريكي بريطاني، إخراج المخرج الهندي ريتيش بارتا وبطولة الممثل الإنجليزي جيمس برودبنت. القصة بتحكي عن راجل اسمه توني ويبستر متقاعد وبيفتكر ذكرياته مع طليقته من أيام المدرسة وكمان صحابه، وبيعيد تقييم حياته من أول وجديد وإزاي كل قرار أخده أثر عليه دلوقتي. رقم 4 رواية جريمة في قطار الشرق لكاتبة الجريمة والإثارة الأشهر في التاريخ أجاثا كريستي، اتنشرت أول مرة سنة 1934. الرواية واخدة تقييم 4.1 على جودريدز من أكتر من 200 ألف قارئ، واتعملت فيلم بريطاني قبل كده سنة 74 وفيلم تلفزيوني سنة 2011 وفيلم 2017 من بطولة وإخراج الممثل الإنجليزي كينيث برانا. بتدور الأحداث عن مغامرة جديدة للمحقق الشهير هيركول بوارو اللي بياخد قطار الشرق السريع من اسطنبول للندن. بيقابل فيه رجل أمريكي غني بيعرض عليه حمايته نظير المال لكنه بيرفض. وفي يوغوسلافيا بيخرج القطار عن مساره بسبب التلج اللي على القضبان، وبيتم اكتشاف مقتل الغني الأمريكي. مدير الشركة اللي بتدير القطار بيطلب من بوارو التحقيق في الواقعة ومعرفة القاتل لتجنب التعامل مع الشرطة المحلية، وبيبدأ التحقيق مع كل ركاب القطار. رقم 3 رواية مات بوند للكاتبة الأمريكية هيلاري جوردان. شخصيا ما كنتش أسمع عن الرواية ولا الفيلم لغاية ما قريت ترشيحه ضمن جوائز اختيار النقاد كأحسن فيلم مأخوذ عن رواية.
مسجلة 4 من 5 على جود ريدز من أصل 50,000 تقييم، والفيلم واخد 7.5 على IMDB و97% على روتون توميتوز. الفيلم من إنتاج نتفليكس، وهو من نوعية الدراما التاريخية. بتدور الأحداث عن شخصين بيرجعوا قريتهم الريفية في ميسيسيبي بعد الحرب العالمية التانية علشان يتعاملوا مع العنصرية ويتكيفوا مع الحياة بعد الحرب. رقم 2، ده مش الفيلم الوحيد اللي كان مبني على رواية للعظيم ستيفن كينج السنة دي، ففي ذا دارك تاور وجيرالدز جيم، بس قلت ندي فرصة لكتاب تانيين. الرواية مسجلة 4.2 على جود ريدز من أكتر من نص مليون قارئ حول العالم، والنسخة الإنجليزية مكونة من 1100 صفحة من جزئين، الأول بيبتدي سنة 57 والتاني بعديه ب27 سنة. اتعمل قبل كده مسلسل قصير من حلقتين سنة 1990، وفيلم 2017 من إخراج المخرج الأسباني أندري موشيتي، مسجل 7.7 على IMDB و85% على روتون توميتوز، وحقق أرباح أكتر من 600 مليون دولار. والفيلم بيقدم الجزء الثاني بس من الرواية. بتدور الأحداث في بلد صغيرة اسمها ديري، فيها حوادث متكررة لاختفاء أطفال صغيرين. بيتعرف إن اللي وراه مهرج اسمه بيني وايز عايش في المجاري. بيقرر 7 شباب بيكونوا نادي اسمه نادي الخاسرين أو لوزرز كلاب إنهم يواجهوا أولا مخاوفهم والمهرج. 4.4 على موقع جود ريدز من 425 ألف قارئ، والفيلم لغاية دلوقتي على IMDB واخد 8.1. وندر، واحدة من أنجح روايات النشء للكاتبة الأمريكية R.J. بالاسيو، اتنشرت سنة 2012 وتم ترجمتها لعشرات اللغات وأخدت جوائز كتير. والفيلم من إخراج ستيفن شوبسكي وبطولة جوليا روبرتس وجاكوب تريمبلاي. بتحكي القصة عن الطفل أوغست بولمان اللي مولود بتشوه في وشه، ورغم العمليات فضل لسه فيه أثر معاه لحد ما كبر. أهله بيرفضوا يدخلوه مدارس، وبتتولى أمه تعليمه تعليم منزلي، لكن مع وصوله للسنة الخامسة جريد 5 أخدوا قرار إنه لازم يواجه العالم الخارجي، فبيقدموله في المدرسة إزاي هيواجه الطفل زمايله، وإزاي أهله هيتعاملوا معاه ويكونوا سند ليه. خلصت حلقة النهاردة من الروائي. قولولي في التعليقات إيه من الروايات أو الأفلام ال16 دول اتفرجتوا عليهم أو قريتوهم، وإيه اللي نفسكم لسه تشوفوه.